اه d'accord. هادو قبل الجزائريين، هما bon خدموهم العثمانيين، mais هادو الاخرانيين الجزائريين تاعنا. هادو كانوا العجايز يدوهم الجبانه يبيعهم. وهذا شيخ؟ هذاك تبسي تاع السكسو. تبسي شوات. اه، تبسي شوات. كيما بكري تحط فيهم الحلوة تاع الطابع. لا، الحلوة تاع الطابع هذيك في العيد، mais في تخبيهم فيهم. mais في العراس يديروا فيهم طعام، ياكلوا فيهم طعام، وفي العيد يديروا فيهم الحلوه، كي يديروا حلوة الطابع يديروا عندها. هذه تانيك شيخ هذه؟ هذيك طبطابه. نفس الشيء. هذاك l'éléphant تيري به الباب وهذيك طبطب بها. اه d'accord، هذه طبطب، تسمى كانت هنا حاجة. كانت حاجة. باش تطبطب هذه. bien sûr، و l'éléphant جبد ومنها به تشد الباب. وجبد. آه، خاطش يكونوا فيه les vis من اه d'accord، هذا الشيخ؟ اه والو، هذيك كسرولة mais over، معليش، كسرولة mais over. هذا تاع الفرس هكذا شيخ؟ اخو. تاع الفارس. اه، هذاك اللي يحطوا رجليهم باش يطرفوا بالعود، الركاب كما يسميوه بالعربية. ركاب. مازال.